صحيت صحيت. فرحتني. عندك خبر؟ رايح لعندها؟ جنان كانت عندها والدكتور طلعه وما عم يسمحوا لحدا يفوت. لا يا أخي، ساعدني انزل لتحت قبل ما يجوا أهلي. شوفي تحت. بدي استنى فريحة على المقعد يلي التقينا عليه المرة الماضية. يلا ساعدني يا، يلا. ماشي. أمير؟ ابني؟ كوراي قال إنك عم تستنى فريحة، فكرته عم يمزح معي. قالت لي رح تجي. كانت رح تجي، تعبت كتير، تركها ترتاح شوي، وانت كمان لازم ترتاح. يلا أمير، يلا حبيبي، يلا حبيبي، يلا.